هسه القناة اللي تفيدك؟ والله حجي راح اعوفها، انا ما فتحت اللي بس خل احول حساب مال تليجرام. هن شدات هذا النباوع، اي واحد شد وياه طب عليها وشد وياه. افتهمت مو؟ افتهمت، وصلت الفكرة حجي، بس خليني اشوف هذا نيتشا خواته. طبعا يا قلب هذا ابو علي يطلب شدات، علمته عشان كسمك بن بلعت العير طلب شدات ابو العيونه. شفتوا يا قلبي قدام التصوير طلب شدات. ها تلميذي، وينك واحد يصور النفس حيوان ابن الحيوان. تلميذي امك نيتشا قواد، علمتك على الشد. ابو العيونه تريد تختلف من هنا، حيوان ابن الحيوان، ولك انا حسوني. تلميذ عندي انت ابو العيونه، شنو تنكر ماضيك؟ يقوم ضيق ابو العيونه، ولك وانا اعرفك انا حيوان ابن الحيوان. مستواك طلب شدات؟ اطلب كسمك ابن القحبه بلاع العين. امك نيتشا قواد. انا على ابوك لو حتى امك لو بالجواد. هسه شو هذا يفيدنك يا لا حجي؟ كسختك لك ابو العيون. اذا تريد انا علمك الشد. تشبك الخرا منيوت. يمكنك إعادة تعيين كلمة مرورك بعد ساعة واحدة فقط. عرب الله غير يتغير الكعب الرميز. يا بعد قلبي شفته قدام التصوير هذا. يا تصوير يا الله يا ابن القحبة، انت قاعد تطلب شدات، يلا شد تعال شد ابن القحبة، يا طقك من ابوك لابو نيتش وماك لابو طلابه، يا طقك من ابوك لابو البامبو، يا طقك من ابوك لابو المحبة. شدوا لك شد تفاعل. دقيقة خل راح اصعد بحسابي الثاني.